اهلا بكم في اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. سوق الليلة جمعة. سوق الليلة جمعة. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في البشير اهلا وسهلا بكم البشير شو. اهلا بكم في اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في اهلا بكم في البشير. اهلا بكم بالامتحانات اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم اهلا بكم في وجروب سوبرمان. اهلا بكم اهلا بكم. مو حلوه والله مو حلوه. يعني انت صغير شال نفاقه وتركض بيها، انت صغير انت وهذا وهذا وهاي اللخ، هاي عود العاقله مالتكم. بالنسبه لك مو حلوه، مو حلوه. بالنسبه لي انا حلوه، بالنسبه لهم حلوه. ليش صورناها لعد؟ ما لا اجي وياك، بس اريد منك تسوي لي هذا المود مال مشتهي الحلقه، مشتهي تقدم الحلقه. بعد اريدك مشتهيها، بعد اريدك. مكانك ارجع. شلون يعني شو اسوي؟ بعنف اي ويا شهيق وزفير. تقدرون تشوفون برنامجكم جمعة الساعة 9 على قناة دي بالعربية، تقدرون تواصلون ويانا على المواقع اللي موجودة جوا هنا، وتقدرون تدزونا على فيسبوك، والله لا اقولها فيسبوك بعد ما اقول متى، فيسبوك، فايبر، انستغرام، تويتر، وتشوفون الحلقة على اليوتيوب طبعا، وباقي الاشياء الاخرى. مو صحيح قلت انا هسه؟ صحيح. مضبوط صحيح. حلو، ما غلط هالمرة، ما سحقت هالمرة. الفراغ فاكيوم. الفراغ شعور مزعج. الانسان من يشعر بالفراغ يبدي يسوي سوالف مال فارغين، والفارغ ثلاث انواع. الاول يسوي سوالف ما لها داعي، مال واحد ما عنده شغل عمل، مثلا شيخ علي. النوع الثاني هو الذي يدعي شيء وما يسويه، مثل ابو آلاء. والنوع الثالث عنده فراغ عاطفي، مثل محمود المشهداني، ينزل صوره بيده كانونه، تمرضت تخربطت ضربوني ويطلع كذب. انت شلون تعرف الانسان فارغ؟ من يبدي يستخدم مصطلحات معينه تدل على فراغها. مصطلحات الفارغين بها درجات، تبدي من خطبوك لعد تسد التليفون وتابع العواجل، راح احرق العراق، وراها مرحله الا اخليك الشلعين كاشي، وتالي يخفى على الكاشي. وراها من تتطور بالفراغ وتصير فارغ للبنك، تقوم تسوي منازلات كبرى. ال50,000 متطوع وين؟ ال50,000 وينهم؟ الحلقة اللي فاتت حكيت لكم عن الرفض، اليوم سولفت لكم عن الفراغ، لأن هذا البرنامج ما جاي من الفراغ، وإنما جاء بفعل فاعل واجتهادات شخصية. ما شاء الله يوميا أناقشكم موضوع سيسيولوجي هنا، الرفض، الفراغ، راح أقول ببرنامج صباحي فد مرة، وتجيب لي واحد هنا يحكي لي على الزواج. هل فعلا نسمع انه الزواج يصلح الرجل؟ الفيلسوف أفلاطون نعم اجا احد الشباب، طبعا أفلاطون معروف بانه زوجته كانت توصف بانها مجنونه، كانت تسبب له مشاكل كثيره. فاجى احد الشباب لأفلاطون قال له انا اريد اتزوج، فايش تنصحني، اتزوج لو ما اتزوج؟ فأفلاطون جاوبه قال له تزوج، فان تزوجتها عاقله عشت سعيدا، وان تزوجتها مجنونه اصبحت فيلسوفا، لان هو زوجته مجنونه. نعم. هيا نركض في المزرعة يا صديقي. انظروا إلى هذه الطيور، كم يجي أفلاطون ما متزوج أساسا. وهو أصلا الحب الأفلاطوني اسمه هيك لأنه ما بي، لذلك كنا نكرهه، لأن ما نقدر نشلع بيكاشي. بس هاي كلها مو مهمة عندي. أنا دايخ بسؤال مقدمة البرنامج، تقول له هل الزواج يصلح الرجل؟ ومنو قال لك أكو شيء يصلح الرجل؟ ومن أنت حتى تتحدثين بالإصلاح؟ الوحيد اللي من حقه يحكي بالإصلاح هو سيد مقتدى، وما سوى بعد يحاول. بس هو الفراغ بعد يخلي الواحد يحكي بالإصلاح، إصلاح الرجال، يخلي الواحد يسوي برامج صباحية، يخلي سيف عامر يسوي هيك جلسات تصوير. سيف تعال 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 تعال، أو ابقى على القناة فاني جايك. أعزائي المشاهدين، والآن مع فقرة هاي ايش لابس.
اهلا وسهلا اعزائي المشاهدين بفقره هاي ايش لابس، وهاي الفقره جديده استحدثناها بسبب الفراغ اللي دا يعيشه البلد حاليا. الفنان سيف عامر بسبب الفراغ السياسي اللي دا يمر به البلد سوى جلسه تصوير هذا الاسبوع، راح نتعرف عليها. جلسه التصوير بحسب ما كتب الفنان سيف انها كانت عفويه. الصوره العفويه الاولى سيف ممطول على القنفه ومخلي القندره على التشوى، وهاي معروفه بالعفويات، انت تنمط بالقندره على التخم، بس عزيزي المشاهد لا تصير سبع وتحاول تقلد الصوره، لان راح تجي امك تنزع القندره وتدقك بيها بكل عفويه. الصوره العفويه الثانيه، هنا سيف الظاهر ما ارتاح على القنفه فقرر ينزع الشاكيت ويهد عليها، بس قبل لا يضربها طبوا عليه الجمهور هنا قال له لا ايش لابس؟ قال لهم اوقفوا خلي اجيكم من الصفحه الثانيه، وافترى لهم من الصفحه الثانيه. قال لهم اوقفوا خل اراويكم حذاء جديد، طلع لهم التك اليسرى، شنو رايكم؟ حلو؟ زين شوفوا المفاجاه العد، التك اليمنى مثله. انعجب الجمهور بسيف والحذاء، وهنا زعل سيف عامر لانه الجمهور طب عليه بدون استئذان، فقرر يطفي الضوء وينام زعلان. وتذكر الفراغ اللي هو بيه وفكر في نفسه قائلا: كون تحبه يصير تشرب لنا يمك، والما تحبه يصير تشرب لنا ماكو. تصبحون على خير. ونام سيف عامر. هاي الجلسة كانت مؤثرة وبيها رسالة ملهمة، وعلي تأثر بيها جدا وما قدر ينام إلا سوينا له جلسة تصوير مثله، قاعد الليل كله يسوي ما أريد جلسة مثل سيف عامر، سوينا له جلسة مثل سيف عامر يتدلل على اللاوي. صفقة علي، صفقة علي. شكرا علاوي، شكرا عايش ايدك والله. علاوي فسر لي المادة 140 من الدستور. 140؟ اي هي شنو هي المادة 140؟ والله السرعة. اعرف بس قيش ما السيارة 140 غير ما. اوكي زين. السؤال الثاني مقتدى الصدر شو يشتغل؟ تصدق؟ ايه والله محتار انا. شنو؟ محتار بيها والله. ما من اول ما عرفت لحد الان ما اعرف يشتغل. والله هاي سؤال الفراغ السياسي. الفراغ السياسي من يطب ببلد الناس ما عندها شيء تحكي بيه، تقوم تحشي الوقت مالتها بمواضيع ما لها داعي واشخاص ما متوقعين نهائيا. شلون هسه عندنا بعض النسوان والله خذني للمول، يعني تصير فرجه وتستحين. هسه انت هذا اللي وياك لا تولش بيه، اقول لك ترى المول بكل شو كلها شيء. هسه مره اكو عمل مدرسة غيره، والله احنا ضايجين، خذنا وين؟ فرجة لأمة محمد، الكبار تباوع والصغار تباوع وهاي التليفونات تنشمر، لك انت شنو انت؟ وتستحين؟ وين الغيرة راحت؟ وهاي مو مرة، لا بالاسبوع احتمال مرتين خذني للمول. يا عزب عينش تيسير، مرة تروح بالاسبوع مرتين للمول، رجل ايش قد راتبه؟ هذا يراد له قرض من مصطفى غالب يلا يدبرها. شوف الفراغ دائما يخليك لو تحكي بالنسوان لو تحكي عن النسوان. 99% من الرجال اذا ما عندهم شغل وعمل ولا عندهم مشاكل تهون بيها وعايشين بفراغ راسا يحكون بالنسوان لو يحكون عن النسوان، حتى من يتناقشون بيناتهم او انت جاي تعارك ويا صديقك، انت ليش ما جيت؟ عيب عليك ما تستحي، انا ايش قلت لك قبل شو عندك؟ طب ابني منك طالع حاط الطبه يابا تخبل هاي شنو هاي؟ تروح قهوه؟ يلا مشينا يلا. اما النسوان فالفراغ يخليهن يروحن للمول مرتين بالاسبوع، وهنا عندي كلمه للجميع، وحده نسوان تروح للمول عيب اختي، اقعدي بالبيت شوفي لك قنفه طقي عليها صور مثل سيف عامر ولا تنشرين تفرجي عليهن وحدك، امسحين من جهازك، عيب تبوعين على صورك بالتليفون. انت ليش عندك تليفون اصلا؟ جيبي التليفون جيبي، تريدين تاخذين صوره روحوا بالمرايه باعي يسوي تشكن وطلع من البيت بس الاشياء الضروريه، دراسه مستشفى حفله عرس مال قرايبكم، مو تهيلا يجي لي بالمول. لا انا معرس بالقاعه، اخذ مرتك طيح الله حظك وحظ مرتك. اي والله قاعه بها 100 واحد هتلي ومرتك صايره الشوفه ببلاش، على شنو؟ والله صاحبك معرس. نعم سويها مع الرجال وروح تاخذ مرتك. هي هاي الدياثه، هي هاي الدياثه، تاخذ مرتك للعرس والشوفه ببلاش. شو تريد يا شيخنا بفلوس؟ امرني. اذا الشوفه مو ببلاش عادي
سوي العرس مال الزلم وروح وحدك. شيخنا تدري العرس مال الزلم شو يصير بيه؟ تعرف لو لا؟ اول شيء اكو بانيو ينترس بيره فوق السطح، والبيره محليه يعني 100% بيها حبوب. ثاني شيء يبلش رمي ورقص لحد ما العريس ويصعد. على الاقل العرس الاول ما بيكل هالذني، لان المكان الطبي نسوان يصير محترم عكس الاماكن اللي نعيش بيها واحد من الرجال. بس احنا خو ما نكسر كلام الشيخ؟ لا طبعا لا. نسوان عيني لا اعراس ولا مولات، طلعتك للمستشفى وللدراسه حصرا. يا اخوان حتى الجامعات المفروض الجامعه انطي بنتي انطي ابني على مود يعلموه. احنا مو عندنا التربيه والتعليم؟ شرفك سوي مقياس البناتنا تدخل للجامعه عندها عفه، عندها حياء، تستحي، تخجل غيره. بعد 4 سنوات بس انا ما بدي اشكك بالشرف، حتى الشريفه نسبه الشرف عندها شنو؟ بالصاعد لو بالنازل. حتى العفيفه اختلاط، سموم، الاخلاق سراقه، وذولا بالجامعات اعمارهم ترى ما بها خبره، يعني عشرينات 18 هرمون الجنس عندهم يصرخ للسماء. والله يا شيخ الحلو انه الحلقه عليك شو يشوف بالعتب هنا يتفاجئ. والله يا شيخ هرمون الجنس يصرخ بكل الاعمار، الشهاده لله. والما يصرخ عنده هرمون الجنس يقوم يبلع حب حتى يصرخ، واذا ما صرخ هو يقوم يصرخ من القهر. يدخل بفراغ دستوري بس ربك يدري بيه. الشيخ يقول لك ما نريد نشكك بالشرف، بس نسبة الشرف عندها تقل. يعني اعزائي الاهل، البنية من ترجع من الكلية تشيك الشرف ميتر مالتها بقى هنا ورا الياخة، تلقى قطرة مال دهن جرها وقيس الشرف يتبع. اذا الشرف شوية منقص دير لها محاضرتين من سعد المدرس. وتريد تعال جيب الموبايل، جيب مول ماكو، اعراس ماكو، دراسه ماكو، اختلاط، سموم. عود من تتمرضين نطلعش للطبيب ورجعش للبيت، يلا. انا اليوم بدل ما اخذ زوجتي او بنتي مو الى طبيب، طبعا هاي طامه، انت روح لاطباء الاسنان تلقى العجب العجاب، تروح الطبيبة الاسنان اغلب القعد ينزل، وتروح الطبيب الاسنان اغلب القعدات نسوان. طبعا هذا استهتار يا اخوان. تدرون طبيب الاسنان وين يخلي ايده؟ وين يحط ايده؟ بحلقي. وين يحط ايده؟ بحلقي. الفراغ والله مشكله والله. وين يحطها يعني؟ ماكو انسان تطلع له سنون باصابعه والله. يعني بحلقي. الطبيب يحط ايده بحلقي. هو طبيب الاسنان شغله يشك حلق ويطلع التسوس. فشنو مشكلتك ويا الطبيب؟ خلينا نفتهم ما دام احنا فارغين ما ادى شيء والله. تدرون طبيب الاسنان وين يخلي ايده؟ انفاسه. ها طبيعه العمل سالب وموجب. ما اجتمعت امراه اجنبيه مع رجل اجنبي الا وكان شنو؟ على الاقل انت يا الديوث تحضر وياها اقطع الطريق. عيني عزيزه المراه، احنا اسفين. كانت محاوله بائسه من عندنا من الفراغ اللي احنا بيه حتى نطلعش من البيت ونساهم بتدمير المجتمع ونخربه، بس ما رهمت. شو نسوي بعد؟ والله الله والعاذرين. دا تشوف احكام دا يحكيها الشيخ، احنا ما نقدر نتدخل بيها بصراحه. فانتظر الطلعه ان شاء الله من سموتين نطلعش ندفنك. وهم خوش طلعه ترى بيها ناس ويحطوك فوق السياره وفرة حلوه وطويله وتتونسين والله كريم. والله هو هذا الفراغ. شو نسوي بعد؟ المشكله حتى من تموتين ما يكتبون اسمك، يمشوها وياك كريمه وعقيله. والله كريم. ايش بيه ودوهن ونخلص. اي طيح الله حظك علي والله. ليش تطببنا بهيك مواضيع؟ ليش؟ فراغ سيدي. شنو يعني ما لنا علاقه. احنا رجل دين، طبيب يحط ايده بحلق، ما لنا علاقه، مو شغلتنا. فراغ. الفراغ يسوي لنا مشاكل، يطببنا بسوالف من جوا القاع. انا اقول نجيها من الاخير ونطب من الاخير بالفراغ الاهم اللي صار بهذا الاسبوع. العراق على أعتاب فراغ دستوري. سيدخل العملية السياسية في فراغ دستوري. فراغ دستوري في مرحلة فراغ دستوري. فراغ دستوري. فراغ الدستوري. الفراغ الدستوري. فراغا دستوريا. فراغ دستوري. انه الفراغ الدستوري. نحن سندخل في فراغ دستوري. فراغ دستوري. وندخل في إطار ما يسمى بالفراغ الدستوري. سوف ندخل بفراغ دستوري. العراق سيدخل الفراغ الدستوري. سيكون هناك فراغ دستوري. ندخل بمرحلة الفراغ الدستوري. فراغ دستوري. ما ضربت لك مثل بكيسنجر، مو يقولون ثعلب السياسة الأمريكية، بدي يصيح كيسنجر هسه ما راح يفتهم شيء من الوضع العراقي. زين اذا امريكا عندها كيسنجر ثعلب السياسة ما يقدر يحلل الوضع السياسي العراقي، فاحنا عندنا حيوانات التحليل السياسي الباقية كلها. عندنا فقمة التحليل السياسي هاشم الزبوك،
وفقمة لأنه يغوص بعمق البحر السياسي. عندنا قنديل البحر مال التحليل السياسي أحمد عريبي، وقنديل لأنه يغوص أكثر من هاشم بالبحر وشفاف همات. عندنا ديك التحليل السياسي نجاح محمد علي، رجليه ويعوعي. عندنا بشة التحليل السياسي إبراهيم الدليمي، يضرب فريد ويحلل. كل حيوانات التحليل السياسي موجودة عندنا، وحتى فضلات الحيوانات موجودة همات. وإذا أمريكا عندها كيسنجر، احنا عندنا كيسنجر التحليل السياسي خالد السراي. الفراغ اللي احنا بيه حاليا قسم دي يقولون هذا فراغ دستوري، وقسم دي يقولون فراغ سياسي. الفراغ الدستوري يعني غياب النظم والتشريعات، والفراغ السياسي يعني غياب الحكومة او رئيس الجمهورية او رئيس الوزراء او رئيس البرلمان. فاللي عندنا هو فراغ سياسي، واذا تلاحظون بكل فراغ سياسي ماكو اي شيء متغير بالبلد. سنة 2010 طبينا بفراغ سياسي اكثر من 8 اشهر، وعادي كان الوضع مثل ما هو عليه، بس الموازنة والمقاولات وهذه الاشياء ما تمشي. قبل الفراغ وبالفراغ وورا الفراغ نفس الفراغ. انت هسه كمواطن دا تشوفني وعندك فراغ سياسي، بتغير يمك شيء؟ وانت المرأة تغير يمك شيء؟ لا احد خلاش تطلعين، لا قبل الفراغ ولا بالفراغ ولا ورا الفراغ ولا بالفراغ، ممنوع طلعه. ما عندنا دياثة جاء طب جاء واتبع عنها، تعال انهي عليها، تعال. وهذا ان دل على شيء فانما يدل على شو ردت اقول انا؟ ردت اقول فد شيء مهم هنا بهذا الوضع الفارغ. نسيته يلا. انا ليش جاي اطفل اختصاص المختصين بالاختصاص السياسي؟ عندنا جلسه مال البرلمان المفروض تنعقد يوم 2/8/2 حتى يصوتون على رئيس الجمهوريه اللي عليه عركه، هوشيار لو برهم، واكو غيرهم 23 واحد مرشحين، دول ما لكم علاقه بهم، هيك واحد من دول على اساس ديمقراطيه وسوالف واي مواطن له حق يرشح والخريط. السيد قاطع الجلسه، وراها تحالف السياده قاطعوا، ووراهم اكثر النواب قاطعوا الجلسه، ودخلنا بالفراغ وتحولت الجلسه المداوله. انا ما اريد احلل من جيبي، لان احنا نمتلك اساتذه الجامعات يقدرون يرفدون بتحليلاتهم السياسيه الاكاديميه بشرح الاسباب، مثل الباحث المرموق عبد الجبار احمد اللي راح نساله هسه. استاذ عبد الجبار جاهز؟ ليش استاذ برايك صار عندنا فراغ سياسي؟ شوف، احيانا يسموه القدر التاريخي، القدر السياسي. صار انتخابات، صار انتخاب مجلس النواب، شاءت الاقدار السياسيه يعني يكون موعده 8/2، واحنا بذاكرتنا كعراقيين 8/2 يعني ذاكره سلبيه اللي بها اغتيال عبد الكريم قاسم وتحوله الى نهج. فكنت اتمنى انه صناع القرار في السلطه التشريعيه يعني حتى لو بيقولون فد يوم يعبرون 8/2، حتى في 8/2 دلالته سلبيه ترى احكي بامانه، فصرت 9/2، لكن هكذا اصبحنا في 8/2 يلا تنتهي لمده 30 يوم وليس يعني يوم 7/2. استاذ العلوم السياسيه واللي شغل منصب عميد كليه العلوم السياسيه في جامعه بغداد، بالعنوان ايش طوله؟ دا يقول لك طبينا بفراغ سياسي لانه الجلسه صارت ب8/2، وهذا التاريخ قرفته مو زينه لان يصادف ذكرى اغتيال عبد الكريم قاسم. تاريخ اغتيال عبد الكريم قاسم هو 9/2. يعني المحاضره كلها حطينا اياها حتى نسوي 9/2، هو مشكله 9/2. يعني لو مسويها 9/2 كان صارت باليوم اللي انت تكرهه. بس بشرفكم شلون التحليل كيسنجر يدبرها هاي. هواي اكو مدارس سياسيه بالتحليل السياسي، بس لحد الان الوحيد اللي اكتشف مدرسه القرفه السياسيه الاستاذ عبد الجبار قرفنجر، الله يساعد الطلاب اللي كانوا يدرسون يمه. نص الامتحانات تتاجل لان تاريخ الامتحان قرفته مو زينه. استاذ عندنا كويز باكر، لا باكر عيد ميلاد نوري لا حد يجي باكر. استاذ كويز عقب باكر، لا عقب اربعاء ناكل سمك. استاذ كويز ورا عقبه، لا حبيبي عقبه خميس. استاذ على حشك هذا ولا يوم بالعراق نقدر نسوي بيه جلسه، لانه مدور بالايام العراقيه كلها متروسه مصايب. فنخلي نظريه القرفه على صفحه هنا، اكو هنا مجر حلو الها نخليه هنا، ونطب على السبب الحقيقي اللي تسبب بتحويل الجلسه المداوله ودخلنا بالفراغ. ثلث المعطل، ثلث المعطل، ثلث المعطل، ثلث المعطل، ثلث المعطل، ثلث المعطل. الصدر يقلب الثلث المعطل على خصومه في تحرك مفاجئ قد يتيح لحكومة تصريف الأعمال البقاء أشهرا عدة. وفي السياسة لا حدود للمراوغات في القرارات الاستراتيجية. للثلث المعطل هي مسألة الثلث المعطل، قضية الثلث المعطل، تهديدهم بالذهاب إلى الثلث المعطل، ثلث المعطل حتى سووا ثلث معطل. بهذا القرار بتقديري أن التيار الصدري أو السيد الصدر قد عطل الثلث المعطل، وبالتالي يكون حالنا حال لبنان أشهر وربما أكثر من سنة، لأن لا نستطيع أن نشكل حكومة. بالتالي من
الخاسر من المستفيد. الله راح اصير مثل لبنان. الله شنو خال السيد هم خدوده متفحه ومورده وهم صاير يستخدم الثلث المعطل. خالي صاير ايده والثلث المعطل، ناوي يصدق هالمره على المالكي، وين ما يشوفه يقطع الثلث المعطل على راسه. السيد ده عامل الثلث المعطل على انه ثليفيه، وين ما يشوف المالكي ينومها براسه بالسجن. تحس السيد قاعد العب الثلث المعطل على راسه وما كبر. واللي ما يعرف شنو يعني الثلث المعطل اللي ابطل الجلسه، بعد قرار المحكمه الاتحاديه بتفسير الماده 70 من الدستور صار عندنا التصويت على منصب رئاسه الجمهوريه بالبرلمان. بالجوله الاولى يحتاج اغلبيه الثلثين حضور وتصويت بالبرلمان، مو بس نصف زائد واحد مثل التصويت على رئاسه البرلمان. بمعنى اللي يقدر يجمع عدد نواب مقاطعين للجلسه بحيث يخلي الحضور اقل من ثلثين، هنا راح تتعطل جلسه التصويت على رئيس الجمهوريه. فهمت؟ والله كذاب ما فهمت. خل اوضح لكم موضوع اكثر من خلال لعبه. تعرفون انا زعطوط واحب الالعاب. شوف عندي لعبه هنا تعال كيفك دادي. شوف حبيبي هاي اللعبه هنا. عندك لعبه الطوبه كره القدم يعني حتى تبلش لعبه كره القدم لازم اكو اطراف موجودين، الفريق الاول والفريق الثاني وفريق الحكام. هذا عدنان درجال ما له داعي. هذا ياسر صخيل وقع هم ما له داعي. شوف انت روح سوي عزايم مال قوزي وعزم ابو علي والطلي روح. فهاي اللعبه اذا طرف من هاي الاطراف اللي هو يمثل الثلث، الفريق الاول الفريق الثاني وفريق الحكام، ما اجى راح تتعطل اللعبه. هنا السيد وجماعته اللي يمثلون ثلث ايش سووا؟ فدائما باللعبه ابو الطوبه وقت ما متنطي باص يقول اخذ الطوبه نظل نتوسل به. ابو الطوبه كان من يزعل نروح ونصالحه حتى يرجع ونكمل اللعبه. ابو الطوبه زعل السيد، قال ما حد يلعب ومو بس هاي، كسر قزاز وذبن بالساعه. اريد اشوف من وين يلعب. ذب سامير بالقاع، اريد اشوف من يلعب. الاطار كان ناوي يلعب لعبه الثلث المعطل، بس السيد سبقهم ولعبها قبلهم لانه كلنا نعرفه هو يحب التملعب، وهو هذا اللي صار وخلى الجلسه تتعطل وندخل بالفراغ السياسي. ورا هذا الفراغ اكو عدد من النواب المستقلين قرروا يداومون ما لهم علاقه باللقاطات، وانعقدت الجلسه يوم 8/2 واحنا قررنا نغطي الجلسه. يلا نطب، استعدوا، جاهزونا يا ناس؟ جاهزونا يا ناس. اي كابتن. لا اسمعكم. اي كابتن. من يسكن الخضراء ويكره الناس ابو فخر الكذاب. عقد مجلس النواب برئاسة محمد الحلبوسي وحضور 58 نائبا جلسة تداولية، وذلك لإخلال النصاب والذي دفع هيئة رئاسة البرلمان لتحويل الجلسة إلى تداولية. اضطر إلى تحويل جلسته إلى تداولية بحضور 58 نائبا فقط. رئاسة مجلس النواب تحويل جلسة البرلمان الخاصة بانتخاب رئيس الجمهورية إلى تداولية. من المفترض أن يتواجد 220 نائب ليكونوا ثلثي حضور مجلس النواب، وبالتالي يستطيعون تمرير مرشح رئاسة الجمهورية، وبهذا العدد لم تعقد الجلسة أساسا وتحولت إلى جلسة تداولية. وعن الجلسة تداولية. جاهزون يا ناس؟ اي كابتن. تحولت الجلسه الى تداوليه، يعني صارت جلسه سوالف، شلون برنامج محمد الحمد بالحديقه مال الافاق اللي هو برنامج مدته ساعه، 5 دقائق يسولفون بيها و55 دقيقه يكشون بق وعرقانين من الاضاءه الحاره. تذكرت بعد ماكو برنامج محمد الحمد بالحديقه، لانه بطلوا محمد حمد من افاق وصار هو الحديقه. حبيبي ابو جاسم، بما انه انت هسه قاعد عطال بطال، انا راح اطقك باعلان مهم. انا قريبا راح اسس مؤسسه اعلاميه. قريبا انتبه ايش قلت. راح اسس مؤسسه اعلاميه ودا افكر اجيبك بيها مستشار، وكل ما اريد اسوي شغله اجي استشيرك، وشو تقول لي اسوي عكس كلامك، وهيجي اضمن نجاح المؤسسه. نرجع للجلسه، جلسه تداوليه جايين بها بس 57 نائب. هاي الجلسه سووها، الجلسه الجايه سووها بالفايبر حبيبي.
اي فجلسه تداوليه تلقاها صارت جلسه عتاب وتعارف، وانت اخوي وانت ضلعي وانت الصديق الكلف. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. السيد رئيس مجلس النواب المحترم، السيد النائب الاول، السيد النائب الرئيس المحترم، اخوتي مثل ما تفضلت بدون الساده، وخلنا نبتعد عن هذا، نقول ربعي من ذوق القهوه يذكرون. ربعي ومن ذوق القهوه ينذكرون. لانه مره رغم مرهم بس احسهم داخلي يعيشون. رغم مرهم احس بداخلي يعيشون. اخوكم النائب المستقل علي حسن الساعدي. الله الله صح لسانك علي الساعدي. هاي مو جلسه تداوليه، هاي قاعده سكر. ومرحله انتم اخواني وربعي هاي تبلش ورا النص. اخوان البرلمان يبشر بخير هالسنه ان شاء الله. النائب علي الساعدي المستقل افتتح اول مداخله له بالبرلمان المستقل بشعر شعبي. بروح اهلك على الجلسه الجايه ريد افتتاحيه ابوذيات. ولقاءاتك خليها ومضه لا تحكي وايد. بس هاي خوش طريقه واحد يفتتح بها مشواره البرلماني. بعدين علي الساعدي يقوم يستجوب مسؤولين بالبرلمان بس شعر، ومن يستجوب وزير الاعمار واسكان يقول له قررت بغيابك ابني بيت احزان واجت كل الشماته وياي عماله. ومن يستجوب امين بغداد يقول له الشارع فاض من دمعي على فرقاك يسالوني واقول لهم بوري مكسور. ومن يستجوب وزير الماليه راح يقول له الفقير فلوس جده خاطر يعيش، بس انا اختلف عن اللي يجدون، موش فلوس اجد ولا دنانير، اجد اصوات ربع ما ينشدون. لا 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 هاي انطوها المرشح رئاسه الجمهوريه تفيده بالتصويت. ومن يستجوب وزير الزراعه يقول له ايش ما يكبر زرع وش ما كثر محصول، كان العمر يرجع يصغر الفلاح. ما اعرف شنو معنى الحكيته بس هو علي المنصور هيك يقول. واذا راد يستجوب مسؤول وما اجى للجلسه عود عبالك يعوفه، طبعا لا حبيبي ينفض بمشاركه على الفضائيات. قلت باكر يجي واقعد وياك واحط لك قلب ما بين الضلوع، اذا باكر اجى وما جابك وياه اكف باكر وشمره من الاسبوع. شغل ضوء. اخير شيء علي الساعدي من يقرر يقدم طلب استقالة، من يقرر يقدم استقالته يكتب لهم بالطلب الطيبه منا وانتهت، ما صاحب اي واحد بعد كافر ده صاحب راحتي وسلامتكم. سلامتكم. ما شاء الله ما شاء الله، جلسه ممتعه جلسه ممتعه. برلمان والله مستقل جدا. هذا متعوني بعد اخواننا النواب الجدد متعوني. السيد رئيس تم مفاتحه، انا بالنسبه لي فاتحت اكثر من 150 مخاطبه رسميه وقسم مضى عليها اكثر من شهر ولحد الان لم ونسخه الى السيد الرئيس حضرتك السيد الرئيس. وانت باشرت بالكتب مالتك قبل ما اصير رئيس؟ لا يوم 10 واحد. سيادة النائب ما شاء الله على الهمة شايلها، فاتح 150 مخاطبة بشهر واحد، يعني باليوم 5 مخاطبات من ضمنها ايام العطل. النوب حتى اذا تريد تسوي له فقان ما نلحق عليها سيادة النائب. سيادة النائب ترى ما مجاوبيك لحد الان مو لانه عالسيك، بس ما دا يلحقون عليك، يعني انت حرفيا ايش دا تسوي بابا؟ مخاطبة رد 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 رد. والله ما حد يلاحق ترى. ولا هو ام حقه النائب سوى 150 مخاطبه من الفراغ لانه يعني يريد يحس روحه نائب. المستقلين صار لهم شهر قاعدين لا شغل ولا عمل، حتى بمفاوضات اختيار الرئاسات ما حد ياخذ رايهم، ذبوها على الشعر والمخاطبات. بس ترى مبالغه 150 مخاطبه بشهر، هواي رقم ما معقول سياده النائب، يعني على كيفك ويانا. احد النائبات خلال فتره اقل من 5 ايام مدي اكثر من 500 كتاب تطلب عقود، تطلب تفاصيل هي خارج حتى سلطتها بدون ان يكون هناك تنسيق او علم لهيئه الرئاسه. اي 500 مخاطبه ب5 ايام رقم معقول. شنو هو؟ يعني 100 مخاطبه باليوم؟ عزيزتي النائبه بس دقيقه، عوف الكتاب اللي بايدش، بس ادري هسه الدقيقه راح تضيعين بها 9 مخاطبات، بس لازم اوضح لك نقطه دقيقه. ترى دوائر الدوله مو مواقع مال شوبينج. 100 مخاطبه باليوم، حتى احذيه وجنط طالبه من الدوائر. هاي من الجوع تطلب بيتزا من دائره الرعايه. شوف
انا متاكد هاي النائبه من فازت اكثر ناس فرحوا هم اهلها لان خلصوا منها، قامت تخاطب العراق كله. هاي انا اقول لك شلون فازت بالانتخابات. الزمت ناخب انتخبني حباب انتخبني حباب، انتخبك كافي والله واخر سكتر اعيش. انا اعرف ال 500 مخاطبه من البنيه تجيك دائما ورا كلمه ما بي شيء. ابلع روح 500 مخاطبه بساعه واحده. والله انا ما بقر بس على الوزير راح تستجوبه، باول نص ساعه تميطه ب 1500 مخاطبه. اخوان انا فاسد، انا اريد انحبس، خلصوني دخت دماغي راح يخرب. انا اريد سجن اخي، اريد سجن، انا احب سجن، وانا اول 7 سنين انفرادي ما اريد اشوف بشر. الله يساعد البرلماني والله، حتى من راح يوقفون دقيقه صمت راح تحكي بقلبها. امنيتي اعرف من هي هاي النائبه والله. لا كذب ما اريد اعرف، كذب ما هاي راح ادز لي 3000 رساله. اني ما اريد. اعوذ بالله. برلمان نشط ما شاء الله، صار له شهر ما مختار رئيس جمهوريه ما شاء الله. عين رئيس البرلمان حركهم شويه للنواب، خلي يفضون. شو بيها الجلسه هاي؟ اسفرت عن ماذا؟ شو استفادينها يعني احنا؟ الاخوه النواب، اطلب من شراقه كانون امتداد الجيل الجديد، العراق المستقل صح وصوت المستقلين، يجتمعون بيناتهم الكتله الشعبيه. نعم تجتمعون بيناتكم، خلي يصير عصف ذهني لكم لتوزيع اللجان على يعني اللي سواه الحلبوسي هنا هو عباره عن اوكي هو جلسه ماكو، بس ما دام جيتوا جلسه شاغره خلي يسوي لنا فعاليه. شباب سووا لنا عصف ذهني. البرلمان هالفتره ما عاجبني، نريد ننوع بيه شويه، مو بس نصوت ونرفع ايدنا وننزلها ونتضارب بالبطاله ونطلع. اكو ملل جاي يصير بالجلسات، خلي يسوي التصويت دقلات. الموافق على القانون يدقل مو يرفع ايده منا ورايح. او بين فقره وفقره نسوي اغنيه. شنو رايكم ما دام الشاعر علي الساعدي موجود المستقل؟ او نجيب ابو اورج يسوي لنا اجواء، مثلا نائب يقول كلام حزين يعزف لنا معزوفه حزينه، نائب يعصب يعزف لنا موسيقى حماسيه، الولد بالتيار يتعاركون يشيل الاورج يطفر له كسر ثلث معطل على راسه. علاء ركابي حبيبي ما دام الجلسه شاغره جيب لنا الطوبه من الاداره خلينا نلعب شويه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عليكم السلام. السيد رئيس مجلس النواب المحترم، كان المفروض ان تكون اليوم جلسه. مجلس النواب هو الجهة التشريعية والرقابية الأولى. كل احنا أمام مسؤولية، واحنا مع الأسف ماضيين نحو الأسوأ. وفي الدستور العراقي البرلمان يتكون من مجلس النواب ومجلس الاتحاد اللي هو معطل من سنين. شعبنا عانى ما فيه كفاية. نحن أمام مسؤولية سيد الرئيس. هذه الدورة النيابية دورة متميزة، وهيئة الرئاسة تم انتخابها بطريقة ديمقراطية ودستورية. نحن أمام مسؤولية تاريخية. مجلس النواب هو الجهة التشريعية والرقابية الأولى اللي ترسم وتشرع وتراقب كل مؤسسات الدولة. اليوم احنا كل شيء في بلدنا معطل، أمام مسؤولية كبيرة. بلدنا منهار زراعيا وصناعيا وفي كل قطاعات الدولة. نحن أمام مسؤولية سيد الرئيس. وتبلغ مساحة العراق أكثر من 438 ألف كيلومتر، ويمتاز العراق بوجود نهري دجلة والفرات الذين يربطهم شط العرب، وأن العراق أقوام يسكنون العراق إضافة إلى أخوانهم الكرد ويشتهر العراق بتجارة التمور وكباب وقديما والزراعة، لأنه مناخه حار جاف صيفا وشتاء ما جعله مطمعا للغزاة. وأن الجمهورية العراقية تحكم العراق، والبرلمان لا بد أن يتحمل مسؤولية تاريخية، مسؤولية تتطلب تحمل مسؤولية كمسؤول مع المسؤولين في موقع المسؤولية والمسؤول أمام الله تعالى والوطن والشعب. ولازم البرلمان يشتغل مو يقعد بالبيت لأنها مسؤولية. وأن القوات الأمنية موجودة في أماكنها لأن هناك تحديات أمنية. لو ماكو تحديات أمنية كانت القوات الأمنية في أماكن. شكرا أستاذ علاء على الويكيبيديا اعطيتنا عن العراق، شكرا. بالله لو جاب الطوبة من الإدارة ولاعبين برلمان مو أحسن؟ كملوا إخواننا المستقلين، كملوا. مصطفى سند المرياني نائب مستقل وضمن التحالف العراقي المستقل. طبعا نستثمر احنا عدم وجود الكتل الكبيرة للمداخلات، يمكن إن شاء الله يرجعون الكتل الكبيرة ويعني ضيق الخناق علينا في المداخلات، هذا يسعدنا لأن بمصلحة البلد. والإخوان هم كلهم يعني لهم ثقل، والنائب هو نائب بدرجة وزير وإلى ثقل وإلى احترامه وإلى جمهوره. وله راتب مجلس النواب وله مواعيد لحضور الجلسات، ويتناول النائب 3 وجبات يوميا ما عدا الأخت اللي تدز 100 مخاطبات باليوم.
شكرا على تكملة معلومة الويكيبيديا اللي جات ترفدونا بيها بصراحة. بس أنا قلت إخواننا المستقلين. مصطفى سند أنت ياهم مالتك حبيبي. إيش عليك؟ لو عود عبالك ماشي علينا هاي مال مستقل وهاي السوالف. وعود ناسي لك أنا من كنت ويا عادل عبد المهدي وهاي السوالف. عود عبالك ما راح يجي يوم نفتح لك بيه مالتك السوالف ونسولف بيك بالبرنامج على الوطية. حضر روحك الجلسة الجاية مال البرلمان أنت ضيف الشرف بالحلقة. صفقة المصطفى سند النائب المستقل الغير ولائي. المهم خلي ألخص لكم اللي حكيناه كله بهذا البارت المهم جدا. أول شيء المرة ما يصير تطلع. ثانيا بحسب السياقات الدستورية كان المفترض يوم الاثنين الفات تنعقد جلسة البرلمان الثانية وينتخبون رئيس جمهورية حسب ما يقول الدستور. رئيس الجمهورية وفق المحاصصة السياسية اللي ما يقرها الدستور هو حصة الكرد. الكتل السياسية عندهم عركة على رئاسة الجمهورية بين برهم وهوشيار. اللي صار قبل الجلسة الكتلة الصدرية أعلنت مقاطعتها للجلسة. السيد أخذ الطوبة وراح مثل ما شفت. وراها تحالف السيادة مال حلبوسي والخنجر أعلن مقاطعته للجلسة. وراهم الإطار والكرد هم أعلنوا مقاطعتهم للجلسة. واللي حضر الجلسة كانوا هم هذول 57 نائب اللي كل ما يقدروا يسوون بهذا العدد. لذلك تحولت الجلسة إلى جلسة شعر وسوالف ومعلومات عامة. بينما التفاهمات السياسية جاي تتم ببيوت السياسيين. وأنا هنا أنا ما قاهرني على علاء الركابي وبقية المستقلين إلا شغلة واحدة فقط. الجماعة طبوا للبرلمان حتى يغيرون من الداخل. البرلمان كله طلع يشتغل بالخارج. خليكم يعني. اهلا بكم مرة اخرى. راح اقول لك نكتة مال ذول جماعة برامج الصباحية. انا اطويرني وتسوفر لي. اهلا بكم في هذا مرة اخرى. بهذا الجزء من هاي الحلقة عندي مباركة للاخوة بالكتائب على حملتهم الانسانية الجديدة اللي اطلقوها بالعراق. أموالكم مسيرات، شعار انبثق عن حملة شباب العراق الذين نهلوا من عبق المقاومة وآثروا على أنفسهم لإدامة زخم الانتصارات ضد تحالف قوى العدوان. حملة أموالكم مسيرات هذا شوف فرح قال كونت نفسي اوقف خالي خايب هيو. ادري فراغ وضوجه بس شنو اموالكم مسيرات؟ هم راح تضربون الكاظمي؟ لحظه نسيت. هاي انتم مالكم علاقه ذول الامريكان. انتم بس تجمعون تبرعات للمسيرات بعدين يجون الامريكان ياخذوهن ويضربون بهن الناس اللي تضوجون منهم بس هم الامريكان. ايش ناويين هالمره اخواننا بالكتائب؟ شو بلوكات وفلوس وقواني ايش راح تسوون؟ حملة أموالكم مسيرات حملتها لدعم المقاومة اليمنية. يجب على الجميع أن يقف مع الشعب اليمني. أبسط شيء نقدمه إلى اليمن السعيدة حملة التبرع المالي لدعم المقاومة اليمنية. افتتاح مكاتب التبرع بالأموال لنصرة الشعب اليمني، وهي وقفة تضامنية من الشعب العراقي مع الشعب اليمني للتبرع بهذه الأموال إلى الشعب اليمني لغرض شراء الطائرات المسيرة والاستعداد للتبرع من أجل نصرة اليمن. اليمن؟ يعني هاي الحملة مسويتها المقاومة العراقية. هاي هم يقولون هي كان ما له علاقة ترى. حتى تلم فلوس من العراقيين اللي جايين يعانون من سعر صرف الدولار حتى تشتري مسيرات لليمن. بس العفو الاستاذ القائد العام للقوات المسلحة ومدير جهاز المخابرات، عندك مجموعة مسلحة قاعد تجمع سلاح لدولة خارجية عندها معارك ويا دول حليفة للعراق. هذول وفق القانون يتم محاكمتهم على اساس سجل يمك سجل الخيانة العظمى، الارهاب، تهديد الامن القومي، تهديد السلم الاهلي وجرائم امن دولة. وما يحتاج تعرفهم جيدا، دولة قدام عينك تقدر تشيلهم. شو جنابك مغلس عباك يتبرعون بطانيات مو مسيرات. تغريده بالكذب ماكو. بالله اردفتهم هاي يا زوج متبرع بهاي الحمله. القائد أبو علي العسكري حفظه الله تبرع بمبلغ كبير لدعم المسيرات التي ترد
كتائب حزب الله العراق أعلنت التبرع بمليار دينار عراقي لحملة أموالكم مسيرات ضد الإمارات والسعودية. إلى ذلك دعا مسؤول المكتب الأمني في الكتائب الأجهزة الأمنية إلى كشف من يحاول خلط الأوراق من خلال خطوات أبرزها استهداف مطار بغداد، واتهم قيادات كبيرة في الحكومة الحالية بالوقوف وراء الأعمال العدائية المتكررة. هو منو استهدف مطار بغداد؟ أمي منو؟ أنتوا تجمعون فلوس المسيرات. النواب ابو علي العسكري يدري بروحه بحيث يعني طبق الخبر يسوى قال تبرعنا بمليار دينار لشراء المسيرات اللي هم احنا، ونطلب من الحكومه الكشف عن من يستهدف مطار بغداد بالمسيرات اللي هم مو احنا. ممتاز ممتاز. هسه عرفنا منو اول زوج متبرع بحمله اموالكم فرارات. بس شنو ابو علاوي العسكري طلع عنده مليارات بحيث يتبرع بالمليار ولا يهمه انه حاطين الفلوس بعربانه مال الشوبينج، يعني ما يتعب على الفلوس يسوقهن مسواق. قل لي هذا الوارد مال يا منفذ خال خطيه شباب المقاومه يمك بالعراق. هسه لو كل اثنين تقعدهم ببيت، لو كل واحد فد قاع 50 متر يتزوج بيها، سدد ديونهم ابو الاسواق يركض وراهم. مقاومه ايش هذا ابو الاسواق كاسر عينه بالدين. والله انا لو مقاوم غير واشوف القائد مالتي نايم على مليارات ويدز مليار حتى يشترون مسيرات ينضربن بالهواء ويطيحن، يعني راح اعيد التفكير بالموضوع شوي. بس دقيقه، انا القائد مالتي ابو علي العسكري، يعني انا بفكر قبل اصلا حتى اعيد التفكير. ها ابو علي العسكري طلع نايم على البلوكات، عبالك هايزنبرغ مو مقاوم. لو شنو جايبين لك الفلوس بقواني مال فاصوليا. وهاي رساله معناها ابو علي العسكري يرط فلوس، والفلوس بلوكات بعدن مضبطن مبينه مال الدوله. مال فضائيين بالحشد، هاي مال مفسوخه عقودهم، مقاومين معلوسه رواتبهم، مال شنو هاي الفلوس مال شنو؟ وانا بهاي الفعاليه سالت سؤال واحد، ليش ما تسوون حمله تبرعات وتدزوها للشيخ الزقزاقي بنيجيريا؟ شنو اليمن تستاهل ونيجيريا ما تستاهل؟ ما عندكم غير على الشيخ الزقزاقي. والله الشيخ الزقزاقي راح يزعل زعله. مليار لليمن وما تعطوني شيء صدق. يلا نريد واحد يشرح لنا عن سبب هذه الحمله، نريد نفتهم شكو. اليوم احنا مبدأنا الاساس الذي ننطلق من عنده هو خط الامام الخميني الذي علمنا ان ننصر المستضعفين في اي مكان وفي اي زمان، ونحن نفتخر كعراقيين بهذه الوقفه. يعني تدرون بي اني زوج واحب اصدق انه الكتاب يحبون المستضعفين، بس لو شويه حابين الشباب بالسنك وما كانت ليهم، لان الشباب اللي ماتوا بالبيكامات مال الكتائب اتصور هم مستضعفين، ويمكم تعرفوهم مو بعيدين بصفكم. لو شويه ما مهجرين اهالي جرف الصخر من بيوتهم وعامليهم على انهم مستضعفين، كان صدقت هاي الحملات والفعاليات على مود المستضعفين مو على مود ايران. بس الاهم من هذا كله، المقاومه بالعراق من قالوا عندنا مليار راونيها حتى نصدق، بس من قالوا عندنا 50,000 متطوع للمنازل الكبرى ما شفنا منهم ولا ألف، وهاي اول مقاومه بالعالم فلوسهم صدق ومقاوميهم كذب. ومن يريد يطلعون ناس صدق، فالحشد موجود حتى يستعملوه في فعالياتهم اللي كان آخرها انتشار فصائل تابعة للحشد بمحافظة الأنبار. حشدت إحدى الفصائل المسلحة في العراق قوات عسكرية كبيرة عند مداخل محافظة الأنبار دون أي علم أو إذن مسبق من قيادة العمليات المشتركة، حسب ما أفاد مسؤولون محليون في الأنبار. وذكر المسؤولون المحليون أن إحدى الفصائل المسلحة استخدمت عجلات عسكرية مدججة بالسلاح والمقاتلين قرب محطة القطار عند المدخل الشرقي لمحافظة الأنبار، وبدأت تتحرك ضمن الحدود الإدارية للمحافظة بدون صدور أوامر رسمية من قيادة العمليات المشتركة. وكانت خلية الإعلام الأمني ذكرت أن رتل الفصيل المسلح الذي دخل مناطق شرقي الأنبار يعود إلى هيئة الحشد الشعبي من الملتحقين لأداء الواجب في مقراتهم بعد انتهاء إجازتهم الدورية وفي طريقهم إلى قضاء القائم غربي الأنبار. ما بيها شيء، ترى ما أدري ليش هذا الإعلام الأصفر التابع للحرب الناعمة والهند وباكستان وأمريكا والسعودية والإمارات ومعامل الطوبشي وزقة الدولة وجرف الننداف يحبون دائما يهولون الأمور. يعني فصائل بالحشد اجتهم هيئة الحشد قالت لهم جهزونا يا فصائل، فصائل قالت اي كابتن يلا نلتحق، والتحقوا وبالطريق فاتوا من القرمة اللي بيها بيت الحلبوسي اللي هم متضاربين وياه. سبحان الله تصير.
صح هم عندهم غير طريق يفوتون من يمه دائما، وعندهم طريق واحد اصلا ما حد يطب من يمه، وحد اكبر شارع يفوت من يمه، حتى عندهم منفذ حدودي واحد ما له. المهم بس مرات الارتال العسكريه تحب تغير جو، تضيع شاش، تصير هاي بالجيوش العالميه. مثلا جيش يريد يتحرك من الكوت للسماوه يطلع على دياله ومر بدهوك، ومن الموصل يلزم الدولي وينزل للسماوه. وخليه الاعلام الامني قالت هذول يتحركون عادي ودي يلتحقون ماكو شيء، يعني طبيعي الموضوع عادي، ما يحتاج تحولون الامور، افتح الطريق. اي كابتن. أعلن المتحدث العسكري في كتائب حزب الله العراقية جعفر الحسيني أن الهدف من الوجود العسكري في محافظة الأنبار منع حدوث أي ثغرات أمنية والتصدي لتحركات داعش. وقال الحسيني إن نشر قوة عسكرية داخل محافظة الأنبار جاء بعد معلومات عن نوايا لتنظيم داعش الدخول إلى قضاء القرمة، متهما الولايات المتحدة بإتاحة الفرصة لدخول داعش إلى الحدود العراقية، مضيفا أن العمل يجري مع الأجهزة الأمنية لمنع تسللهم إلى داخل العراق. لكن انت مو كنتوا تدورون مسيرات جابكم من الانبار، وخليه الاعلام الامني طالعين مكيفين ان الارتال التابعه مجرد تمر من القرمه وندعوكم الى توقي الدقه والحذر في نشر كان طبوا لهم الكتاب يا قبل خايب هو شنو تمر احنا منتشرين بالقرمه لان اكو تهديد داعشي بالقرمه. وسبحان الله هذا التهديد مال داعش اجى بالمنطقه اللي بيها بيت الحلبوسي بالوقت اللي الاطار عنده خلاف ويا الحلبوسي ومهدد الحلبوسي. وبهيك حاله لازم ندعو خليه الاعلام الامني الى توخي الدقه والحذر وعدم بث الشائعات اللي جاي يسويها، لان الناس جاي تشرد من الشائعات. الخليه الاعلام تلقى خليه الاعلام جاي تبث شائعات. وللي يريد يعرف السبب الحقيقي وراء انتشار الكتائب بالقرمه فسهله هاي. علاوي تريد انت تريني ام اريك؟ اريك. دعت ميليشيا كتائب حزب الله لإعادة استحقاق المكون الأكبر إلى من يمثله، مبينة أنه من غير المقبول منحه لأفراد يمتهنون الخداع والغش بحسب تعبيرها. وتوعدت الكتائب قائلة إن هؤلاء يجب أن يدركوا أن الصحراء أو المضافات أو القصور لن تحميهم من بطش الشعب إذا ما أراد حسم الأمور لصالحه. ويا أسألك سؤال بالله عليك، الآن الحلبوسي يريد يطب الأنبار الأرض عدمن مو عند الفصائل الحشد الشعبي، يريد يروح الموصل، هو مو يمر عليهم. هي لو توصل لهيجي لازم يعني ويا الساسة أنا مو محافظتك ما تدخلها. شلون؟ أقدر أقول لك ما تدخل الأنبار أنا منعك. فشنو قال لك أرتال تمر بالقرمة؟ قال لك شنو والله خطر أمني داعش؟ لا حبيبي انتم قبل كم يوم تقولون للحلبوسي عندنا حاشد وفصائل نقدر نستعملهم ونخليك ما تدخل للانبار اذا ما تحالف ويانا. ورا كم يوم فصائلكم والحشد بالقرمه اللي بيها بيت الحلبوسي واضحه بعد ما يراد لها قاعده على القنفه مال سيف عامر. الجماعه هددوا بالسلاح واستعملوا الحشد وسلاح الحشد بكل صراحه، وده يطق بطق الرجال كسنجر ده يحكيها. واذا تسالني ليش جاي يستعملون الحشد استعمال سياسي، ليش ما يلتزمون بوصايا المرجعيه؟ مو شباب الحشد طالعين يدافعون عن الوطن ما يصير يجيبوهم يدافعون عن كراسي الاطار بتهديد الانبار؟ فهنا لازم اصدمك براي الزبابيق بالمرجعيه نفسها. انا ما مصدوم، بس انت راح تنصدم من هذا الفيديو اللي راح يطلع هسه. هل انتم جاهزون يا مشاهدين؟ اي كابتن. طلع الفيديو الفضيحه وركز بيه جدا. دم الشيعي بذمة من؟ بذمة المواطن الشيعي والله والمرجعية. بذمة من دم الشيعي شنو؟ بذمة من شنو يعني هذه تحمل مسؤوليته؟ تاريخيا ايه؟ تاريخيا؟ ايه مسؤولية من؟ غير مسؤوليتهم هم جايوا يذبون رقابهم بيد غيرهم؟ من هم؟ الشيعة. ايه؟ انا دا اقصد لك احنا جينا بواقع. ايه؟ يعني احنا رقابنا نعطيها لغيرنا يتحكم بها غير احنا نتحكم بها لا ما نتحكم بها. الدم الشيعي من وجهة نظر الزبابيق بركبة المواطن الشيعي والمرجعية، مو بركبة العملية السياسية، مو بركبة السياسيين يتاجرون بالناس، مو بركبة الفساد السياسي، مو بركبة المحاصصة وركض السياسيين والقادة ورا مصالحهم الخاصة، مو لأن ما يعرفون يخططون وما يعرفون يشتغلون سياسيا وتسببوا بحروب وقتال مستمر طوال هاي السنوات، مو لأن يوميا فوتين بمعارك خارجية ما لنا علاقة بها، لا كلها لا. خالد السراي يقول لك الدم الشيعي بركبة المواطن الشيعي والمرجعية. ليش المواطن الشيعي؟ لأنه المواطن ما انتخب الإطار هسه الآن. ليش بركبة المرجعية؟ لأنه المرجعية ما وقفت ويا الإطار ولا حتى قاعد تستقبلهم. وإذا تلاحظ المقدم انصدم وعاد عليه السؤال مرة لخ حتى يغير رأيه ويلزقها، بس خالد ما غير جوابه لأن هذا رأيه وهذا رأيهم.
حتى تعرف هاي الفصائل والزبابيق شلون جاي تستخدم فلوس الحشد والمنافذ، حتى تعرف شلون جاي يستعملون الحشد وسلاح الحشد نفسه لحماية مكاسبهم السياسية، وحتى تعرف شلون يباوعون للمرجعية نفسها. فارجع شوف الربع ساعة الفاتت من هاي الحلقة حتى تعرف هذول شلون يفكرون. خليكم ويانا. Long live your hand. اهلا بكم في فقرة الفهقان. قبل فترة انتشرت صورة لمدرسة باحدى مدن ذي قار، كانت مدرسة بدون بناية، يعني الاطفال بشكل حرفي قاعدين بالشارع دا يمتحنون وقدامهم حائط. وهنا اذا سألت ابنك وين كنت وقال لك كنت بالشارع، ترى احتمال ما شارد من المدرسة، لان هي المدرسة اصلا بالشارع. ولان هواية من القرى والارياف والاقضية والنواحي اما مدارسها طينية واما بلا مدارس اصلا، وهذا اللي راح يخلينا نفتح اليوم ملف المدارس وش قد انصرف على هذا الملف وش قد انفهق العراق بهذا الملف. ملف المدارس واحد من أكبر ملفات الفساد بالعراق. يعني أكبر مشروع فساد في وزارة التربية هو مشروع بناء الألف، تقريبا 1300 مدرسة، مشروع رقم 1 اللي مشتركة بوزارة التربية ووزارة الصناعة ووزارة البلديات والإعمار والإسكان. وللأسف طبعا احنا كان لنا في الدورة الرابعة كان أكثر من جلسة في مجلس النواب من أجل الوصول إلى نتائج هذه. قد كملوا من هذه الألف مدرسة سيد عباس؟ يعني هي موضوع كارثي، لأنه هذا الموضوع هو هدم وبناء، وبالفعل تم هدم أكثر من 90% من هاي المدارس، ولم يتم بناء أعتقد ولا مدرسة من هاي المدارس. يعني إذا خلال هاي السنة الأخيرة إذا تم إكمال قسم من هاي المدارس أنا ما عندي علم. مشروع لبناء 1300 مدرسة. هذا المشروع يتضمن هدم مدارس قديمة أو خارجة عن الخدمة أو غير صالحة للدراسة وإعادة بنائها من جديد. اللي صار بهذا المشروع اللي لزمته أكثر من وزارة هو تحقيق الهدم، أما البناء فلحد الآن ما ندري وين وصل المشروع. لذلك كلش طبيعي من تشوف اكو مدارس وطلاب مالتها قاعدين بيها بالشارع. والاحلى من هذا الحكومه العراقيه قررت تفتح تحقيق بموضوع المدرسه اللي انتشرت صورتها ورا ما انتشرت بالفيسبوك، كانما الحكومه ما عندها علم عن مشروع ال 1300 مدرسه هذا اللي ساهم بالتهديم بدون ما يبني. مشروع هدم التعليم هذا، اما ليش؟ فبسبب فساد المشروع، لانه امواله وللأسف سلم أكثر من 60% من المبالغ للشركات، وكان هناك تهريب لهذه الأموال خارج العراق، ودخول الملف في دوامة النزاهة يعني الفساد، ولم تصل لا رئاسة الوزراء، كان إن يعني في وقتها مع السيد عادل عبد المهدي وحتى حكومة الكاظمي تم تسليم 60% من أموال المشروع بس تهربا، وما انفتح هذا الملف لا بزمن عادل عبد المهدي اللي خسر العراق مع الأسف خسارة كبيرة كانت، ولا بزمن حكومة مصطفى الكاظمي. أما شلون وين تهربن فلوس المدارس؟ فالجواب يعني إحدى الشركات هرب، يعني هسه ما يذكرني اسمه فيصل أو كذا، هرب أكثر من 240 مليار دينار للأردن في سنة تقريبا لو 2011 لو 2012، وكان هناك تنسيق بين مصرف، يعني مصرف الاستثمار العراقي، يمكن مصرف أهلي، ويعني في وقتها طبعا هذا الموضوع به قضية محالة للنزاهة والقضاء. 240 مليار متهربات، والحكومة تفتح تحقيق من تنتشر صورة مدرسة بالفيسبوك. ويا ريت تحقيق بهذا الملف كله، لا تحقيق بالمدرسة هاي وحدها. وإذا تقول لي مهربين 240 مليار، لا ايش قد كلفة هذا المشروع اللي هدم مدارس وما بناها؟ كلفة المشروع أخويا وعزيزي المشاهد هي قريب 1,300 مليار دينار. فبمكان ما تحققون بمدرسة واحدة، هذا الملف أهم تحققون به، لأنه مو معقولة 1,300 مليار وبعدين أطفال العراق مشردين، أطفال العراق يمتحنون بالقاع. خليكم ويانا. أهلا بكم مشاهدينا في هذا الجزء من هذه الحلقة، ولقاء اليوم مع ضيف متميز وصديق عزيز. كذبت عرفت عليه قبل شوية، هو الأستاذ محمود غياث. صبغة محمود غياث. حبيبي حمودي.
انا عندي عاده وتقليد في هذا البرنامج، من استضيف فنان اغني انا وياه، فخلينا نغني انا وياك اغنيه، بس هسه موجوده هسه وبعدين نتفق على اغنيه لاحقا. تايبين لا نمر مره بدربكم. كمل انت. حالفين ما نريد يوم على حبكم. غلطة مرت وانتهت. لا خلاص كافي، احنا نتفق شغله بهذا اللقاء. يلا اولا ما نجيب طاري اغنيه رب ارزقني بفتى عشق نهائيا باي مكان. رب يرزقني اولا هاي اتفاقيه. ثانيا ما نقول مواليدك 2000 وانصدم، لانه انا اعرف مواليدك 2000 خلاص. الاي دي وين مالتي؟ نعرف شغله لو ما راح اقول لك انا مثلا بسنه 2000 كنت اسوي، ما يحتاج. ثالثا ما تغني. انا هواي عيرون بعد الموضوع يعني. اي ربي يرزق. لا ترى قطع رزق هذا. وقع حبيبي، والله قطع رزق. وقع حبيبي. عندك ألبوم جديد ان شاء الله؟ شو وقت راح ينزل؟ ان شاء الله بدايه عيد الحب. ايه بدايه عيد الحب شنو؟ يوم واحد. اول يوم عيد الحب. يعني بعيد الحب نازل عندك اغنيه؟ اي طبعا. اوكي، بهاي الاغنيه تكتب شكر خاص احمد البشير، ما ادري ليش. بالاخير شكر خاص اشراف عام. شكرا محمود، شرفتك حبيبي، الله يخليك. شكرا جزيلا مشاهدينا، اشوفكم حلقه جايه، تصبحوا على خير، باي باي. قبل لا انهي الحلقه بهذا الاسبوع، صعد بتويتر وفيسبوك وباقي المواقع بالعراق هاشتاج حاسبوا عمر نزار. عمر نزار ضابط بالرد السريع، متهم بعمليات قتل واغتصاب اثناء عمليات التحرير، ومتهم ايضا باصدار اوامر اطلاق نار على المتظاهرين وارتكاب مجازر بحقهم بالناصريه بحسب شهادات، من علاقه، الناس تطلع تحكي. الهاشتاج صعد بعد ما شباب بمنظمه انهاء الافلات من العقاب سووا فيديو عن الضابط عمر نزار واطلقوه بمواقع التواصل الاجتماعي، يعني لخصوا الاشياء مالته ونشروها بالسوشيال ميديا. اترككم مع الفيديو والهاشتاج بوقت يمكم. تصبحوا على خير. عمر نزار فخر الدين الجبوري، وهو آمر الفوج الثاني في قوات الرد السريع، والمقرب من قائد قوات الرد السريع اللواء ثامر الحسيني أبو تراب، والذي تربطه علاقات قوية مع منظمة بدر والجماعات الموالية لإيران. ظهر اسم الرائد عمر نزار لأول مرة في وسائل الإعلام عام 2017 عندما قام الصحفي علي أركادي بنشر صور ومقاطع مصورة التقطها أثناء مرافقته لقوات الرد السريع في الشرطة الاتحادية خلال عمليات التحرير، وأظهرت انتهاكات صادمة ارتكبتها القوات الحكومية. الكابتن عمر نزار مو شغله فقط اغتصاب وقتل، لا، سرقة. تظهر المقاطع التي قام بنشرها الصحفي علي أركادي قيام الرائد عمر نزار بممارسة انتهاكات ضد المدنيين الأبرياء، كان يجبرهم من خلال التعذيب على نطق البيعة. بايعته خليفتنا ليقوم بقتلهم لاحقا بحجة انتمائهم لتنظيم داعش. كان يبتز زوجات المعتقلين من أجل ممارسة الجنس، في المقابل يعيد لها زوجها سالما. النقيب عمر نزار كان يقول: سوف أخرج لك زوجك إذا آتي اليوم أنام معك. بعد انتشار الانتهاكات التي مارسها الرائد عمر نزار من تعذيب وقتل واغتصاب وسرقة، ظهر الأخير لوسائل الإعلام وصرح بأنه فخور بما فعل وليس لديه شيء ليعتذر عنه. كالعادة لم تتم محاكمة الرائد عمر نزار على جميع ما اقترفه بالرغم من وجود جميع الشهادات التي تدينه، بل على العكس تماما، إذ قامت وزارة الداخلية بترقيته إلى رتبة عسكرية أعلى. لاحقا عند قيام ثورة تشرين ظهر اسم الرائد عمر مرة أخرى متورطا بأحداث مجزرة الزيتون في الناصرية، سقط أكثر من 80 شهيدا و320 جريحا خلال يومين فقط. حصلت منظمة إنهاء الإفلات من العقاب في العراق على إفادات القادة الأمنيين حول المجزرة، حيث أثبتت الإفادات تورط الرائد عمر نزار بإعطاء أوامر إطلاق الرصاص الحي على المتظاهرين. قال الرائد بلال إن المجزرة حصلت بأمر الرائد عمر نزار، وأضاف:
قامت حماية الرائد عمر نزار بإخباره بأن المتظاهرين يقومون بشتمنا، فأعطاهم الأمر بإطلاق الرصاص الحي عليهم، ولكن ليس بطريقة مباشرة. وأضاف الرائد بلال: لم نشاهد كثافة نيران كهذه حتى في معارك تحرير الموصل. قرر عمر نزار الانسحاب من جسر الزيتون بعد وقوع عشرات الشهداء للتنصل من المسؤولية. وقال الرائد بلال: كنا نتمشى أنا والرائد عمر نزار، وأخبرني بأنه لم يتبقى لديه إطلاقة واحدة في جعبته، فقرر الانسحاب. ومن ضمن الإفادات قال المقدم غسان آمر الفوج الثاني من قوات الرد السريع إن الرائد عمر نزار اجتهد من تلقاء نفسه وبدأ بقتل الناس، إذ لم يكن لدينا أوامر بإطلاق النار على المتظاهرين. واليوم على الرغم من وجود جميع الأدلة والشهادات التي تدين الرائد عمر نزار، إلا أنه لم يحاسب حتى الآن. فإلى متى سيستمر الرائد عمر نزار مفلتا من العقاب؟